الشركة عندنا كل سنة بتحط خطة وفي الآخر محدش بينفذها، إيه السبب؟ ده سؤال كبير جدًا. بُص، أول السنة حضرتك بتلاقي اجتماعات، أرقام، targets، presentation شكلها حلو أوي، وكلام كبير أوي من الناس الكبار. هنكبر، هنخش أسواق جديدة، هنزود مبيعات، هنقلل مصروفات. بس بعد الاجتماع كل واحد بيرجع مكتبه، صح؟ وبيكمل نفس الشغل اللي كان بيعمله السنة اللي فاتت. وبعد كام شهر بتسمع بقى الجملة الشهيرة: هو احنا ليه مش ماشيين على الخطة يا جماعة؟ خليني أقول لك على حاجة مهمة. الخطة ساعات ما بتفشلش وقت التنفيذ. الخطة ساعات كتيرة قوي بتكون فشلت من أول يوم اتعملت فيه. يعني إيه الكلام ده؟ الإدارة لما تقول عايزين نكبر ونقلل تكلفة ونزود الجودة ونسلم أسرع للعملاء، بس الإدارة ما قالتلناش هو إيه الأهم، هنبدأ بإيه الأول، وإيه الشيء اللي مش هنعمله دلوقتي. وهنا أصل المشكلة. الاستراتيجي مش معناها إن أنت تكتب كل الحاجات الحلوة اللي نفسك فيها. الاستراتيجي معناها إنك تختار. سمعتني كويس؟ يعني تقول هركز هنا والحاجة دي هتستنى، والحاجة دي مش هعملها دلوقتي. لأن لما كل حاجة تبقى أولوية مفيش حاجة هتبقى أولوية. سامعني كويس؟ وده فرق كبير جدا بين شركة يكون عندها خطة وشركة عارفة تنفذ الخطة. لما تلاقي شركات كتيرة تقول لك أنا هحسن خدمة العملاء، كلام جميل، بس مين اللي هيعمل الكلام ده؟ هيبدأ إمتى؟ هنقيس النتيجة إزاي؟ وإيه الشيء اللي هيتأجل عشان نركز على الهدف ده؟ لو الكلام مش واضح هتبقى دي مش خطة تنفيذ، هتبقى شوية أمنيات مكتوبة في باوربوينت حلوة كده زي ما حضراتكم بتشوفوا كل يوم. طب أنا المفروض أعمل إيه؟ أول حاجة، حول كل هدف لحاجة واضحة تتعمل. يعني ما تقولش هنحسن خدمة العملاء، قول هنقلل وقت الرد من يومين ل4 ساعات، ومين المسؤول عن ده. 2، كل موظف لازم يعرف الخطة دي هتغير إيه في شغلي أنا. هعمل إيه زيادة؟ هبطل أعمل إيه؟ ده مهم جدا. 3، راجع الشغل كل شهر واسأل أسئلة مهمة: إيه اللي اتحرك؟ إيه اللي موقف الشغل؟ إيه اللي محتاج قرار؟ وافتكر دايما، لو أنت موظف اسأل مديرك الخطة دي معناها إيه في شغلي أنا. ولو أنت مدير ما تنقلش الخطة كشعارات، حولها لأولويات ومسؤوليات واضحة مع تيم عندك. ولو أنت صاحب شركة ما تطلبش من الناس ينفذوا 10 أولويات في نفس الوقت. وافتكر دايما، الشركات ما بتفشلش عشان الناس ما سمعتش الخطة. الشركات بتفشل لما الناس بتسمع الخطة بس محدش عارف هيعمل ايه بكرة الصبح. فاهمني؟